السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم أحبابي في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معنا سورة عظيمة من سور القرآن، ألا وهي سورة الكهف. هذه السورة التي نقرأها كل جمعة. قال عنها صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. وهذه السورة سورة مكية نزلت على قلب النبي عليه الصلاة والسلام، وسميت بسورة الكهف لذكر أصحاب الكهف فيها. وموضوع هذه الصورة التعريف بحقيقة هذه الدنيا وأحوال الناس فيها، وبيان منهج المسلم في التعامل مع الفتن. قال الله جل وعلا: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. سورة الكهف تعلمنا كيف ننجو من الفتن، بل هي سبب للنجاة من أعظم فتنة تمر على الناس وتمر على التاريخ، إنها فتنة المسيح الدجال. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن من حفظ العشر الآيات الأولى من سورة الكهف عصم من الدجال. وسميت بسورة الكهف مناسبة هذه التسمية لمضمونها أن الكهف يكون سبب لوقاية من بداخله من الغبار والمطر والبرد والهوام وغير ذلك. وكذلك سورة الكهف جاءت فيها سبل الوقاية من الفتن. فإن استطعت أن تحفظ العشر الآيات الأولى من سورة الكهف فيعصمك الله عز وجل من الدجال، بل إن استطعت أن تحفظها كاملة فبها ونعمت، تتعلم فيها سبل الوقاية من الفتن وتنجو منها. جعلني الله وإياكم ممن نجاهم من هذه الفتن. تعلمنا سورة الكهف أن هذه الدنيا فانية مزينة بزينة زائلة، وإنما جعلها دار اختبار لا دار قرار. قال الله عز وجل فيها: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. أحسن عملا، أخلصه وأصوبه. أخلصه ما كان لله، وأصوبه ما كان على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله عز وجل ما جعلنا في هذه الدنيا إلا من أجل أن نعمرها بطاعة الله وأن نكون فيها من العابدين. هذه الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوضة، ولو ساوت عند الله جناح بعوضة ما سقى فيها كافرا شربة ماء. لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذا الكفران. أغلى ما نملكه هو ديننا، وسورة الكهف تعلمنا أن نفر بديننا من الفتن وأن نلجأ إلى الله ونعتصم به. قال الله عز وجل: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. دعوة مختصرة أحالت الكهف رحمة، والخوف أمنا، والذل عزة، والفقر نعمة. فلا تستهن بالدعاء، فما كان بعيدا يدنيه الدعاء، وما كان عسيرا ييسره رب الأرض والسماء. فلما بذلوا السبب ولجأوا إلى الله ولم يلجأوا إلى غيره استجاب الله لهم وعصمهم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. الكهف أوسع من الفضاء لمن دعا ربه، والفضاء أضيق من الكهف لمن أعرض عن ربه. تعلمنا سورة الكهف أن الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. قال الله عز وجل عن أصحاب الكهف: وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. تأمل إلى حفظ الله لأصحاب الكهف. حفظهم بأن حجب الشمس عنهم لئلا تحرقهم، وحفظ أجسادهم بتقليبها ذات اليمين وذات الشمال حتى لا تأكلها الأرض، وحفظهم الله بالكلب الباسط ذراعيه على الباب حتى لا يدخل عليهم أحد. هذا حفظ الله لأوليائه حال نومهم، أفلا يحفظهم حال يقظتهم؟ قال صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. قال الله: فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. تعلمنا سورة الكهف بأنه مهما كثرت الذنوب فإن باب التوبة مفتوح،
وفضل الله ممنوح ورحمته تغدو وتروح. قال الله عز وجل في سورة الكهف: وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. ولكن ليحذر الإنسان من الذنوب، فإنه مهما طال الزمان فلا بد من وقوع آثارها ونزول عقوباتها عاجلا أو آجلا. قال الله: بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا، لن يجدوا من دونه ملجأ. قال الله بعدها: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. فالسعيد من اتعظ بغيره قبل أن يكون عظة لغيره. تعلمنا سورة الكهف أننا سوف نعرض على الله جل وعلا، وأن أمامنا كتاب الأعمال الذي فيه الجليل والحقير والفتيل والقطمير والصغير والكبير. قال الله عز وجل: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. تأمل، المجرمون شفقتهم هناك يوم القيامة، فترى المجرمين مشفقين مما فيه. أما المتقون فشفقتهم هنا في هذه الدنيا. قال الله عنهم: قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. فنجى المؤمنون وهلك أولئك المجرمون. تعلمنا سورة الكهف أن أمر المؤمن كله خير، وأن قضاء الله له كله خير، وأن الشر ليس إليه. تأمل، عندما يكون خرق السفينة هو قمة المعروف، وقتل الغلام هو قمة الرحمة، وحبس كنز اليتيمين هو قمة الوفاء، فاصبر على ما لم تحط به خبرا، فقد يرسل الله إليك رحماته على هيئة مصائب، فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فلا تبتئس وردد في نفسك دائما لعله خير، فوالله لو كشف لنا الغيب لما اخترنا إلا ما اختاره الله لنا. فأحسن عملك وأحسن الظن بربك. سورة الكهف تعلمنا كيف ننجو من 4 أنواع من الفتن. الفتنة الأولى الفتنة في الدين والنجاة منها بصحبة الصالحين. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. وفتنة الدنيا والنجاة منها بمعرفة حقيقتها وأنها فانية. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. وفتنة العلم والنجاة منها بالصبر والتواضع. قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. وفتنة السلطة والنجاة منها بتذكر الآخرة والإخلاص. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.